يا مرحب بالمغامرين. النهارده فيديو نظري عن الكاياك. انا احمد النمر او الدور اكتيفيتي انستراكتور طالع ادفنجر. يلا بينا نبدا. المركب اللي معانا النهارده مركب كاياك من النوع الانفليتابل او النفخ. هي كرسي واحد لفرد واحد، تمام. بتشيل 100 كيلو تقريبا وزن شخص او معدات، المهم اجمالي الوزن يبقى 100 كيلو. تعالوا بقى نشوف التكنيك بتاع التجديف بتاعها ازاي في الميه وايه مميزاتها. معاها مجداف فك وتركيب. المجداف نوعه كويس، جودته كويسة. دي كده المركب، مركب كرسي ومجداف. التكنيك بتاع التجديف بالمراكب اللي زي ديت عموما المراكب النفخ علشان هي بتبقى خفيفه شويه والهواء بيبقى عائق ليها. التكنيك بتاعها بيبقى ان احنا بنوفر الطاقه على قد ما نقدر. هي ليها فنس كمان، ده الفنس بتاعها، ده بيساعدها في التوجيه. بيركب تحت المركب من هنا كده، بيبقى بالشكل ده، بيساعدها على التوجيه في الميه بحيث ان انت القدفه بتاعتك ما تروحش المركب تروح وتيجي منك. فده مهم جدا، حافظ عليه لو معاك مركب زي دي. الدخول، طريقه الدخول، المركب بتبقى بالعرض عليك كده وانت مثلا مثبت المجداف كده، وبتدخل بظهرك، ايدك على الناحيه القريبه وايد تاني على الناحيه البعيده، وبتركب جوه المركب. المجداف بيبقى بالشكل ده كده. المجداف ليه كيرف، ناخد بالنا ان المجداف هنا ليه كيرف. الكيرف ده يبقى ايه؟ عكس الميه، في الاتجاه اللي انت بتقدف فيه. الانحناء يبقى لورا، تمام. غالبا اغلب الناس في اغلب الاطوال يعني والمقاسات بتاعه البشر هيمسكوا من من الحتتين السود دول، المقبضين السود دول، جوه شويه بره شويه، لكن هم هيبقوا ايه؟ من الناحيتين دول. في الاول خالص اول ما بنزل الميه وبركب المركب برفع المجداف فوق راسي كده، وبحاول اعمل زاويه 90 درجه بايديا زي مثلا كده. خلاص دي كده المسكه المناسبه بالنسبه لي انا، بالنسبه لطولي، بالنسبه لمقاسي. بنزل المجداف قدام كتفي زاويه 45 درجه، واقرب حاجه للمركب، وبجيب من قدام لورا، من قدام لورا، من قدام لورا. ايديا بس الشمال اخد بالي منها انها ما تعلاش فوق راسي، دايما في مستوى كتفي، تمام، بالشكل ده. والايد اللي بتسحب، الايد اللي بتبقى تحت في الحاله دي هي اليمين بتسحب، الايد اللي فوق بتساعدها بتزق، وهكذا وبعكس. التوجيه، الفنس زي ما قلنا هتساعدك كتير جدا في التوجيه، لكن الميه في التوجيه لو انت عايز تروح ناحيه الشمال بتقدف يمين بس، فالمركب بتروح ناحيه الشمال. دي طريقه من الطرق، لكن ممكن تقدف واحده يمين وواحده الثانيه شمال بالعكس، دي اسرع شويه، او بتخلي المركب تلف حوالين محورها. او ممكن تفرمل، بتنزل المجداف الشمال وتثبته جوه الميه، تفضل ثابت بيه كده، بتلاقي المركب لفت لان الناحيه دي بتعمل فيها مقاومه، فبتروح المركب لفه ناحيه الشمال. البالانس في المراكب الانفيتابل او المراكب النفخ بيبقى احنا بنعطل الجزء اللي تحت كله، رجلينا من تحت الجذع كده، كل الجزء ده عطلان، تمام. عضلات وعطلانه ما بستخدمهاش في اي بالانس. وما استخدمش البالانس بايديا برضو، يعني ما بتوازنش بالمجداف، يعني ما لقيتش نفسي هميل ناحيه الشمال لا، هيزود
الديستورشن بتاعي ويخليني اتقلب. ولازم راسي دايما تبقى فوق جسمي، ما ينفعش اميل براسي بره المركب، لازم راسي دايما فوق جسمي. هبص لورا ابص وراسي فوق كتافي كده علشان احافظ على البالانس بتاعي. المركب خفيفه جدا لكن هي عريضه، يعني القاعده بتاعتها عريضه، فهي ممكن تحافظ على البالانس بسهوله جدا. بس يعني ناخد الرولز دي في الحسبان، هتبقى الدنيا امان جدا وسيف جدا. البالانس بالوسط، وسطي هو اللي بيلف لو انا بتحرك، لكن بيلف حوالين محوره، مش بيلف بميل ولا الناحيه دي ولا الناحيه الثانيه ولا لقدام ولا لورا برضه. تمام. ظهرك مفرود، كتافك قدامك ودايما قدام منك، مش بتخرج بره المركب ولا الناحيه دي ولا الناحيه دي، كتافك قدام منك على طول. تجديفتك بتحصل قدام منك. تمام. عينك على الهدف اللي انت رايحه، الاتجاه اللي انت واخده. تمام. ان الجدفه اليمين بتوديك سنه يمين، لكن انت بتعدلها مع الجدفه الشمال. وحاول يبقى المجداف برضو متوازن معاك جدا، لان لو حته اقصر من حته، يعني لو انت ماسك من هنا مثلا وماسك من هنا، فالجدفه دي هتبقى قويه والجدفه دي هتبقى ضعيفه. مع كتير من الوقت هتلاقي نفسك رايح اتجاه غير اللي انت رايحه. عينك بتركز بيه على الاتجاه اللي انت رايحه، والمجداف متوازن معاك وحوالين المركب زي ما قلنا كده. ايدك ما تطلعش بره المركب، هتفتك دايما من قدام المركب لاخر المركب، من هنا كده لهنا كده. بس لو حصرت كل حركات جسمك فوق سطح المركب، انت في امان جدا، وفرصه انك تتقلب ضعيفه قوي قوي. هوا بقى مثلا شديد او موجه عاليه قوي. حاجه كمان بمناسبه الموجه كمان، المراكب اللي زي كده او عموما في الكاياك عموما، لما بيكون في موجه يستحسن انك تاخدها بالعرض لو انت مش عارف هي قوتها عامله ازاي. يعني خليك عمودي على الموجه، لو الموجه جايه لك كده خلي وش المركب، بوز المركب عمودي على الموجه، ده اريح وضع، بيطلع المركب وبينزلها. لكن لو الموجه جايه بالعرض ممكن المركب تتقلب في الميلان بتاع الموجه، في الاب اند داون بتاع الموجه. يستحسن انك تاخدها بالفيرتيكال على قد ما تقدر، عمودي عليها على قد ما تقدر. دي تقريبا اغلب التكنيكات او الطرق اللي احنا بنستخدمها في الكاياك. هو كاياك زي ده مش كاياك سرعه، ما تتوقعش منه انه يبقى سريع قوي، لكن هو بتاع تورنج، يعني ممكن تعمل بيه رياضه خفيفه، وبرضه ممكن تعمل بيه رياضه تقيله، مفيش مشكله. لو انت عايز تعمل مجهود زياده قوي مفيش مشكله، يبقى مناسب ليك. الميزه الرهيبه جدا في الكاياكات اللي زي كده ان هي بتتنفخ، تتطبق في شنطه صغيره وزنه 10 كيلو، تقدر تحطه معاك في عربيه او تشيله في اي حاجه، تاخده معاك مكان ما انت عايز. فده بيخليك تدمج ما بين الكاياك وانشطه ثانيه كتير. يعني ممكن تدمج ما بين الكاياك والتخييم لو انت بتخيم على بحيره مثلا ولا حاجه، تدمج ما بين الكاياك والهايكنج لو انت مثلا هتاخد الكاياك جزء من التراك بتاعك اللي انت عايز توصل له، هتاخد الكاياك في القصه ديت. فالنوع ده دي ميزته. طبعا هو يعتبر رخيص بالنسبه للكاياكات الهارد شيب، وسهل تجميعه وفك وتركيبه، والقطع الغيار بتاعته كويسه، وبرده ميزته ان هو سهل الصيانه، صيانته بسيطه خالص لانه نفخ. لو حصل ثقب او اي حاجه بتقدر بمعدات الصيانه العاديه خالص. دي كانت جولة سريعة عن مراكب الكاياك القابلة للنفخ. قولوا لنا لو جربتم قبل كده، اشتركوا معانا في التعليقات واحكوا لنا تجربتكم. وطبعا لو الحلقة عجبتكم اشتركوا باللايك والشير واشتركوا في القناة علشان تتابعوا الطلعات اللي جاية اللي هنتكلم فيها عن أنشطة الأوت دور اللي ممكن تحسن من جودة حياتنا. نشوفكم الطلعة الجاية. دمتم مغامرين.